طلبنا انا السيد عثمان بن لزر موادسيه، ما طلبنا بصفتي انت نحكي على جملة تجار قفصه، فهمتني؟ عندنا قضية لازم يعملونا فيها حل. عندنا سلعه قاعدين نجيبوا فيها من الديوانه، من معبر ذهيبه، نخلصوا عليها وامورها واضحه، فهمتني ولا لا؟ توصل حتى الكهرباء تخلص في 3 في 4 في 5 ملايين، معناها الديوانه مريقله معانا ونخلصوا وما عندناش غادي حتى قلق، ونقيدوا فيها السلعة كلها بالقطعه، فهمتني؟ مطالبنا الوحيدة كي نجيو نحن نعملوا valeur ونخرجوا تاع الخلاص نتعرضوا في المضايقات من الحرس نتاع جابس، قاعد يستفز فينا برشا استفزاز، يجي يشوف السلعة يلقاها مقيده يقول لك الورقة ذي بلها واشرب ماها، فهمتني ولا لا؟ ما فهمناش الحل هذا كيفاش، شنو الحل؟ نحن عملوا لنا حل مع الحرس نتاع جابس. حرس جابس بصراحة قاعد يقلق فينا بصفة عامة، يشد لنا في سلعنا ونحن رانا نجيبوا في السلعة مقيد، ما عندناش حتى problème، مش مستعرف، يجي الورقة يقول لك مرات حتى يوصل حتى يقطعها، يوصل حتى يقطعها، فهمتني؟ ما طلبنا عملوا لنا حل، ونحب نوصل صوتي للسيد الرئيس ونوصل صوتي للسيد العميد تاع الديوانه، بصراحة مشكورين ويرحم والديهم، فهمتني؟ تبقى ما بقى المفيد يعملوا لنا حل، يعملوا لنا حل. شنو الحل بالضبط؟ نحن نحب نخدموا قانونيا، ناخذوا قانونيا. انا واحد من الناس يسترزقوا في شرطي 5 6 عيالات، ونحن نجي 500 ولا 600 واحد ننصبوا كلها تحت حيط، فهمتني؟ ما عندناش غادي ولا جي. شوفونا بالله عليكم، شوفونا حل. نحب نقابلوا سيد الوالي، ونقابلوا سيد الوالي ولا نقابلوا رئيس، ولا عملوا لنا حل. شنو الحل مع الحكاية دي؟ بين المشاكل بين الديوانه والحرس هذه ما فهمناهاش. الحرس يحب يخلص وحده ولا الديوانه تحب وحدها، ما فهمناش. الديوانه مريقه تخلص لك تعدى سلعتنا على السكانير وما عندناش حتى possibilité حتى نوع تاع قلق خويا، ما فهمناش. ها كل شيء بال cachet، بال cachet. هذا تابع للتابع مدير، هذا تابع القاب، هذا تابع السكانير. تفضل خويا. هذا تابع السكانير، هذا تابع القابض، وهذا تابع مدير المنفذ. تسمع فيا ولا؟ انا مخلص valeur، فهمتني ولا؟ مقيده قطعه قطعه، هي مقيده قطعه قطعه. شدوني امس قالوا لي الورقة هذه بلها واشرب معها. ماشي بلها واشرب معها، قال له هاي تمشي تفقد السلعة. لا انت تمشي تفقد السلعة، انا لقاها مقيده الكل، هز كرهبتك وبلا روح. مشيت لقاها مقيده الكل، قال لي الورقة هذه ما عندك ما تعمل لك، بلها واشرب معها. نعرف ناس سيد الرئيس ولا سيد العميد يخلي الورقة هذه تقضي، الورقة هذه تقضي ولا ما تقضيش؟ نحب نعرف الورقة هذه تقضي ولا ما تقضيش، نحب نعرفها. انا اخسر هاي السلعة اللي نجيبوا فيها راهي شوية ملابس، ما عندنا حد شيء. قال لي راهي ملابس، جاب لك conteneur. انا نخلصوا راه مش في 100 ولا في 200، راه نخلصوا في 3 وفي 4 ملايين، راهي اقل الكهرباء تخلص في 3 وفي 4 ملايين. ما فهمناش خويا، عملوا لنا حل بالله، عملوا لنا حل، عملوا لنا حل مع الحرس نتاع جابس، راهو قاعد يستفز فينا في الزرزاز مش باهي، وزيد ما فهمناش كيفاش نعملوا معاه، ما فهمناش. قولوا له ودي راهي السلعة هذه راهي مقيده، احنا مخلصينها في ليبيا الورقة ذي رانا مخلصينها في تونس. اقرا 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 يا شمس، اقرا الديوانه التونسية هكا ولا وصل في كذا اسمي، هو انا حمزة عمراني، فهمتني ولا؟ نحن تشوف فينا مسامين في شوف خلص امورنا واضحة. هذه فيها 3 ملايين ونص شمس خويا مخلصين، هذه فيها 3 ملايين ونص شمس، هذه فيها 3 ملايين ونص، اقسم بالله العلي العظيم فيها 3 ملايين ونص. اخزر هذه فيها 2 ملايين، هاي 2 ملايين. هذا تابع مدير المنفذ سيدي، كي قالنا عندنا سلعه ماشي مقيده يهزها مسامحين، يهزها مسامحين، مسامحين. ماناش نقدر احنا عندي الورقة ذي مخلص عليها مليون، انا طرف الملابس هذا مخلص عليه مليون. وقت ما يشدوني يفكوا لي كرهبتي، ديوانة الذهبه مقيمتها لي بمليون، خلصت مليون ورا واحد. كي تشدني جابس بامور شماته عملت لي 94 مليون، 94 مليون ما نعرفش نعدها انا، ما ريتهاش في حياتي ال 94 هذه اللي يحكي بها باش يشبعني حبس، هو نخدم على عائلة انا باش يشبعني حبس ويكتب لك 94 مليون على طرف اللبسه هذا. ها هو شوفوه يا ولاد، 94 مليون. كيفاش تجي 94 مليون اللي انا قاضي ب2 ملايين و800، انا قاضي ب2 ملايين و800 ومقيمها لي بمليون، خلصت مليون يفكوا لي الكرهبه والسلعه ويقيدوا لي 94 مليون باش انت يرتاحوا منك تشبع حبس. هو من الاخر هو حاشك تشبع حبس. معناها مشيت لاقوى سلطة، قال لي انا صباب ما على الدين، على شكون باش نمشي انا تو؟ اللي شكون باش نتصل، بشكون مع شكون باش نحكي، بشكون باش نشكي؟ سيد الرئيس خويا جينا سيد الرئيس يشوف لنا حل، يشوف لنا حكاية. كرهبنا المجدوده الساعة، كرهبنا كلها مجدوده وملوحه ليها والدعم، رانا نسترزقوا وعندنا عائلات قاعدة تاكل معانا في عائلات، وعائلات صبحت ميته بالشر الكل والكل. العيب كي تلقى حاجة مش مقيده، العيب العيب انك تلقى حاجة مش مقيده، حتى قطعه ممنوعة. باش نقص على زملائي، نحن ناس كبار في العمر راك تشوفينا وناجدوا في المجتمع المدني، وجينا باش نقابلوا اعلى سلطة واعلى هرم لهنا، لنا نعملوا في تعطيل سير circulation لحد شيء. ناس تخدم على رواحها، سامحني لحظة، ناس عندها كراهب مجدوده بقيمتها 50 و60 و90 مليون وهي ما تسوى حتى. ناس نخدموا بالحلال، المزمر فينا عنده زوز ثلاثة صغار، ماناش مهربين ولا هربين ولا نتجاوزوا في الدوريات ولا حاجة، نحبسوا باحترام، نقدروا الناس الكل، بتواصيلنا الناس الكل، الناس الكل تخدم على رواحها. وانتم تعرفوا الظرف نتاع الدولة تو، الظرف نتاع البلاد اللي هو ماهوش مستقر. نحن ناس نخدموا بالحلال ونخدموا معناها نبيعوا في سلاع ونسهلوا على المواطن الزوالي انه نبيعوا له معناها بقل اسوام باش تسترزق الناس الكل. فما شكون اللي عنده نفقه، فما شكون اللي عنده كرا، فما شكون مرته على بواب ولاده، فما شكون مريض يعاني من مرض ويمشي يسافر. توا نحن نتاع العمر هذايا باش نسافر ومتمرمدين وبرد ومرض وعوج وقلة نوم وكذا ونسترزقوا، ماذا بينا نطروا الفرنك بالحلال. فهمتني؟ ونحن تو سامحني، تو فما ال cachet، سامحني، فما cachet نتاع ديوانه، cachet نتاع ديوانه نتاع دولة. كل يوم ندخلوا في 40 50 مليون. فهمتني؟ كل كرهبه تخلص في 3 4 ملايين le minimum، le minimum. اقل كرهبه. نروحوا نرجعوا معناها قاعدين نعاونوا في الدولة ونخلصوا. لا طلبنا ماناش نتهربوا ولا نهربوا من الخلاص. حاجة اخرى، كي رحنا نمشوا نقابلوا مثلا الحرس، نحن نجدوا الامر نتاع الحرس اللي هو اعلى سلطة، كي نمشوا نوروا له ال cachet، هذاك ال cachet جايبينه نحن، cachet تاع الدولة، باش يعاود يحسب، باش يعاود يشوف. فهمتني؟ وشنو اللي يجيبوا فيه نحن؟ شنو اللي يجيبوا فيه؟ تاع الديوانه من وزارة المالية. اخزر حالتنا واخزر وجوهنا، يعلم بينا ربي. اليوم على صاحبنا، غدوه علي انا، بعد غدوه على الاخر، وهكذا دواليه. هذايا تعرف يسموه؟ يسموه c'est un harcèlement. هذايا harcèlement كبير من قابس.